السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم بعض أفكار ووصفات اللي هما جد سهلة وبسيطة لمائدة الإفطار. نتمنى إن شاء الله ينالوا إعجابكم. وهنا غادي نبداو بأول وصفة اللي هي التحلية اللي كتجي لذيذة بزاف. هنا عندي جوج معالق كبار ديال بودرة الكريم باتيسير، وهنا غادي نضيف كذلك جوج معالق كبار ديال السكر سنيدة، ومن بعد غادي نضيف 4 لتر ديال الحليب. من بعد غادي نحركوا هاد المكونات مزيان، نوضعهم فوق النار ونخليهم حتى كيعقادوا. وهنا غادي نحضروا الكولي ديال الفريز اللي كنحتاجو. الفريز كيف ما كتشوفوا عندي هنا 3 معالق كبار ديال السكر سنيده، ضفت عصير حامض نصف حامضه صافي. ومن بعد غادي نوضعوه فوق النار ونخليه حتى كي يطيب. الفريز كيطيب مزيان كيف ما كتشوفوا. وهنا غادي ناخد بسكوي اي نوعيه عندكم. طحنته كيف ما كتشوفوا، ضفت عليه جوج معالق كبار تقريبا ديال الزبده ضيبه، وغادي نجمعو مزيان. هنا طلعت 4 لتر ديال كريمه، وهذا هو لا كريم باتيسير اللي كنا حضرنا من قبل، خليته حتى كيبرد مزيان. وهنا غادي نخلطهم مع بعضهم غير بشويه هكا باش الكريمه ديالتنا ما تنزلش. صافي هذا هو الشكل النهائي. وهنا غادي نبداو نشكلو في الكؤوس ديالنا. انا درت الطبقه الاولى البسكوي مع الزبده كيف ما كتشوفوا، غادي نزيد الطبقه الثانيه ديال الكريمه، وفي الاخير غادي نضيفوا الكولي ديال الفريز. صافي وهذا هي الشكل النهائي ديال التحليه ديالتنا. ومن بعد ندخلوها للثلاجه هكا باش تبرد مزيان. دابا غادي نبداو نحضروا بالبسيطلات ديال الحوت. هنا كيف ما كتشوفوا عندي الزيتون مقطع مع حامضه مصيره، مع معلقه كبيره ديال الهريسه ومعلقه كبيره ديال الثومه. صافي هنا ضفت معلقه كبيره ديال الزبده وضفت زيت الزيتون، وغادي نشحروا هاد المكونات مزيان. وهنا ضفت نصف عصير ديال الحامضه، وغادي نضيفو كذلك الربيع يعني القزبر والمعدنوس مقطعين، وغادي نضيفو صلصه الصوجا. صافي وغنخليو هاد المكونات مزيان حتى كيتشحروا. ومن بعد غادي نضيفو عليها الشعريه ديال الروز اللي كنت ديجا دايرها في الماء سخون حتى تسلقات شويه. وغادي نحركو هاد المكونات مزيان كيف ما كتشوفوا. وهنا قبل ما نضيف الشعريه نقص واحد تقريبا جوج معالق كبار ديال الماريناد اللي غادي نضيفها على الحوت. كيف ما كتشوفوا هنا راني درت الحوت. هنا خديت الحوت الابيض مع الكالامار، تقدروا ديروا اي نوع بغيتو. صافي هنا ضفت عليها شويه سكنجبير مع شويه الفلفل الاسود، وضفت عليه جوج معالق كبار ديال الماريناد اللي كنت نقصت قبل ما نضيف الشعريه الصينيه. صافي وخليته حتى كيتشحن مزيان وكينشف من الماء. راكم عارفين الحوت بسرعه كيطيب. صافي وخلطته مع الشعريه اللي كنا شحرنا من قبل، وخليت الحشوه حتى كتبرد مزيان باش ما تقطعش ليا الورقه. وكيف ما كتشوفوا هنا راه بديت كنشكل هكا في بسيطلات صغار. صافي وغنبقى بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكميه اللي عندي. ومن بعد غتشوفوا معايا بريوات حتى هما كيجيو لذاذين بزاف بلي زيبينا. صافي هذه هي الشكل ديال البسيطله. هنا خديت ورق ديال البسطيله، قطعتهم هكا شرائح وضفت عليهم بياض بيضه باش يقدروا يلصقوا ليا على البسطيله. كيجيو هكا واحد المنظر اللي هو زوين. هادو هما الشكل ديالهم. ودابا غادي ندخلهم الفران ونخليهم حتى كيطيبوا ويتحمروا على نار مهيله. ودابا غتشوفوا معايا بريوات ديال لي زيبيناغ. هنا خديت لي زيبيناغ مع شويه البورو شحرتهم مزيان، وضفت عليهم شويه السومو هكا كذلك شحرتهم مزيان مع شويه الفلفل الاسود وزيت الزيتون وشويه الملح لان حنا عندنا كلشي مالح. وخليت الحشوه حتى بردات مزيان، وضفت عليها هكا شويه الفرماج. الفرماج اي نوع عندكم تقدروا تضيفوه. بديت كنشكلهم على شكل بريوات كيف ما كتشوفوا. ومن بعد غادي ندخلهم في الفران. من بعد ما غادي ندهنهم بشويه الزبده، وانتم تقدروا الا بغيتو تقليوهم تقدروا تقليوهم.
هنا كيف ما كتشوفوا عندي لي زونشوا اولا شطون اللي غندير بواحد الطريقه بدون قلي. وهنا كذلك عندي غادي نحط ان شاء الله سلطه ديال القوق. وهادو هما الشكل ديال البسيطلات. بالنسبه لهنا شطون خديت شويه الفلفل الاسود وشويه الشوينيه وشويه الملح وشويه دقيق صافي وخلطتهم وستفتهم هكا في المقله. وضفت بعض القطرات ديال الزيت صافي وغادي نغطيها ونخليها حتى كطيب من تحت ومن بعد غادي نقلبها على الجهه الاخرى ونخليها حتى هي حتى كطيب. صافي هنا هذه السلطه ديال القوق. هنا درت الخضره مع شويه الروز وضفت عليهم هكا شويه الفلفل الاسود مع المايونيز وزيت الزيتون. صافي غادي نوضع هاد الخضره في القوق من بعد ما سلقته. وتقدروا كذلك تحضروا هكا صلصه خفيفه تخفوا شويه مايونيز مع شويه الخل وزيت زيتون وتقدموها معاه. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالهم وهذا هو الشكل النهائي ديال البسيطلات اللي كيجيو لذاذين بزاف. وكذلك لي زونشوا او لا شطون اللي كيجيو لذاذ ومقرمشين بدون قلي. وهذه هي المائدة ديالتنا اللي كتجي هكا متنوعة مفيدة في نفس الوقت وصحية صافي. وبالنسبة للعصير هنا خديت العصير ديال الفريز مع الليمون مع الحامض مع البنان اللي كيجي لذيذ بزاف. وهنا هذا هو الشكل ديال التحلية حتى هي كتجي رائعة لذيذة بزاف. هنا خديناها من مورا الفطور. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفات اللي شاركت معكم ينالوا اعجابكم ونكون هكا عطيتكم بعض افكار. والى اللقاء مع الفيديو جديد ان شاء الله مع افكار جديده ووصفات جديده وبسيطه وسريعه. وما تنسونيش باللايكات وتعليقات محفزه. والى اللقاء.